المجتمع هذا ما يصلح لا باب لا شجرة لا حجره لا روده لا يديك لا يجيك. هذا المجتمع هذا عطية كلش، ها زيد مثل الرود. راهم من الاوجاع، راهم شبابك تاع الزر نحاوهم. لا علاقة. خاطي زاد ما لعبتناش الثقافة هذيك. جيبونا نسكرو في المرة النفس. هذا هو الشعب الجزائري. نفس. يعني وش تقول لهم التوفيق ككلمة على هذا الأول؟ شوف الباب مكسر يعني ثم تعبتوا عليه حرام علينا درنا الشيء هذا، احنا اللي حرام علينا. والله ما يستاهل. تخدم باب، دير شجرة، دير شباك، دير واش تحب. دير واش تحب يا أخي، دير شجرة ينحيو الشباك، دير الزجر نحيناه، باب كسروه، رودهاهم، حطيناهم فوق، نحاوهم، الخماج. كولو طيش. طالب تبعث لهم مع رسالة يعني. الرسالة واش راح نقول لك؟ يا نتحضروا ونقوموا بالصطاد هذا، يا رانا ماناش متربيين وخاطينا هذا المرافق وما نزيدوش نحكيو على الدولة تاع خاطيتنا وخاطيتنا. حنا خاطيتنا ثقافة تاع البال. الحمد لله tout tourne. انا ثاني نعطيك الصطاد هذا والله يسهل عليه، ربي يسهل على كل واحد. يعطيك الصحة.